توقف. أريدك أن تفكر في شخص واحد الآن. زميل، صديق، أخ، أقل منك ذكاء، أقل منك كفاءة، أقل منك جهدا وتعبا، لكنه يحترم أكثر منك، يسمع أكثر منك، وينجح أكثر منك. لماذا؟ الجواب ليس الحظ، وليس المظهر، وليس العلاقات. الجواب أنه يعرف قواعد لعبة أنت لا تعرفها حتى الآن. في نهاية هذا الفيديو سأعطيك قانوناً واحداً فقط، قانون لو طبقته وحده اعتباراً من غد صباحاً سيغير طريقة نظر الناس إليك إلى الأبد. تذكر هذا الوعد، لأنني سأفي به. المشكلة الحقيقية: منذ طفولتك علموك قواعد خاطئة. قالوا لك: كن لطيفاً. قالوا لك: شارك الآخرين. قالوا لك: اعمل بصمت والنتائج ستتكلم عنك. وأنت بكل سذاجة صدقت كل هذا. بينما في الغرفة المجاورة كانت هناك أقلية صغيرة من الناس تتعلم قواعد مختلفة تماماً. قواعد لا تدرس في المدارس، قواعد لا يتحدث عنها أحد بصوت عال. هذه القواعد موجودة في كتاب واحد يعتبره علماء النفس الأخطر في تاريخ الأدب النفسي الحديث، كتاب 48 قانوناً للسلطة. الكتاب الذي يقرأه كل رجل سلطة في العالم ولا يريدك أن تعرفه، لكنك لست مضطراً لقراءة 800 صفحة. أنا قمت بهذا العمل الشاق عوضاً عنك. الفكرة المحورية اليوم واحدة فقط. استمع جيداً. السلطة ليست صفة تولد بها، هي مهارة تتعلمها. الشخص العادي يعتقد أن القوة تأتي من المنصب. الشخص الواعي يعرف أن القوة تأتي من داخله. الشخص العادي يتكلم ليثبت نفسه. الشخص الواعي يصمت ليثبت قوته. الشخص العادي يعلن عن أهدافه للجميع. الشخص الواعي يخفيها حتى يحققها. 5 قوانين فقط: الصمت، الخفاء، السمعة، الحاجة، والجرأة. كل قانون سيعطيك سلاحاً جديداً، وسنبدأ بالأخطر على الإطلاق. أما إذا أغلقت هذا الفيديو الآن، فاستعد لتعيش بقية حياتك كبيدق في رقعة شطرنج الآخرين. لنبدأ. القانون الأول: الصمت سلاح. تحدث بأقل من الضروري. القانون الرابع، عام 1681، مملكة فرنسا، وزير الملك لويس الرابع عشر نيكولا فوكيه أقام حفلاً أسطورياً في قصره الشخصي. دعا الملك نفسه. أراد أن يظهر قوته وثروته وعلاقاته. تحدث كثيراً في تلك الليلة. أظهر كل ما يملك. كشف كل أوراقه. في الصباح أصدر الملك أمر اعتقاله فوراً، وظل في السجن حتى مات. لماذا؟ لأنه تحدث أكثر مما يجب. الآن فكر في آخر اجتماع حضرته. من كان يتكلم أكثر؟ ومن كان الجميع يستمع إليه بانتباه؟ القانون الرابع يقول بشكل صريح: كلما تحدثت أكثر، كلما بدوت أقل قيمة. عندما تتكلم كثيراً، ترتكب 3 أخطاء قاتلة. الأول: تكشف نقاط ضعفك. كل جملة إضافية هي معلومة يستخدمها خصمك ضدك. الثاني: تفقد الغموض، والغموض هو أساس الهيبة. الناس يهابون ما لا يفهمونه. الثالث والأخطر: تبدو يائساً. الشخص الكثير الكلام يعطي انطباعاً واحداً فقط: أنا أحتاج موافقتك. والذي يحتاج موافقتك لا تحترمه أبداً. في العمل، بعدما تقول رأيك، توقف. لا تبرر، لا تشرح، لا تعتذر، قلها وانتهى. في النقاشات، انتظر 5 ثوان قبل أن تجيب. هذه ال5 ثوان تعطيك قوة هائلة. الطرف الآخر سيشعر بثقلك. في التفاوض على الراتب، قل رقمك ثم أصمت. من يتكلم أولاً بعد الصمت يخسر التفاوض. هذا ليس رأياً، هذا علم مثبت. دراسة نشرتها جامعة ستانفورد عام 2024
أثبتت أن المديرين الصامتين في الاجتماعات يحصلون على تقييمات قيادية أعلى بنسبة 37% من نظرائهم الكثيري الكلام. الصمت ليس ضعفاً، هو استراتيجية مدروسة يستخدمها أذكى الناس في العالم. لكن الصمت وحده لا يكفي، لأن هناك خطأ أكبر يرتكبه معظم الناس يومياً بدون أن يشعروا. والقانون الثاني سيكشف لك هذا الخطأ بالضبط. القانون الثاني: لا تظهر نواياك. أخفي دائماً ما تريده. أوتو فون بسمارك، المستشار الحديدي لألمانيا في القرن 19، رجل واحد وحد 33 دولة متناحرة في دولة واحدة عظيمة. كيف؟ لم يقل لأحد ما يريد أبداً. كان يريد هزيمة النمسا، تظاهر بأنه يريد السلام. كان يريد ضم الأقاليم الشمالية، تحدث عن التجارة والاقتصاد. كل خصومه يتحركون وفق خططه بدون أن يعلموا، لأنهم كانوا يستجيبون لأهداف وهمية هو زرعها في أذهانهم. الآن فكر في آخر مرة أخبرت فيها شخصاً بهدفك قبل أن تحققه. ماذا حدث؟ هل دعمك؟ أم بدأ المقارنة والتشكيك؟ القانون الثالث يقول: إذا أظهرت نواياك تمنح خصمك سلاحاً يستخدمه ضدك. عندما تقول لرئيسك: أنا أريد ترقية وأحتاج هذا المنصب، أعطيته ورقة ضغط عليك. الآن يعرف ما تريده، وبإمكانه أن يؤخرك أو يبتزك أو يستبدلك بأرخص منك. لكن لا تخلط بين إخفاء النوايا والكذب. القانون لا يقول اكذب، يقول لا تكشف كل أوراقك مرة واحدة. الكذب يكشف، وعندما يكشف تخسر كل شيء دفعة واحدة. في المفاوضات لا تبدأ بعرضك الحقيقي أبداً. ابدأ بموقف أوسع، ثم تراجع نحو ما تريد فعلاً. الطرف الآخر سيشعر أنه انتصر، وأنت تأخذ بالضبط ما جئت من أجله. في العلاقات، عندما تريد شيئاً من شخص، تحدث عن مصلحته هو أولاً. الناس يتحركون لمصالحهم لا لمصالحك. والأهم، لا تعلن عن أهدافك على وسائل التواصل. ليس تواضعاً، بل استراتيجية. الهدف المعلن يجذب المنافسين قبل أن تصل إليه. وارن بافيت، أغنى مستثمر في التاريخ، قضى 10 سنوات يبني بيركشير هاثاواي، ولم يخبر أحداً بخطته الحقيقية. عندما سئل في مقابلة لماذا لم تعلن، قال: لأن المنافس الذي لا يعرف هدفك لا يستطيع أن يسبقك إليه. لكن ماذا لو أخطأت يوماً؟ ماذا لو كشف أمرك رغمك؟ القانون الثالث سيعطيك الدرع الذي يحميك حتى في أصعب اللحظات. كل ما سمعته الآن يؤكد حقيقة واحدة: السلطة مهارة لا ميراث، وأنت تتعلمها الآن. لكن ما سمعته هو نصف اللعبة فقط. القوانين الثلاثة التالية هي الأخطر، هي التي ستغير طريقة تعامل الناس معك إلى الأبد. إذا أردت المزيد من هذه الأسرار لتغيير حياتك، اشترك الآن في القناة وفعل جرس الإشعارات، لأن هذا النوع من المحتوى لا تجده في أي مكان آخر بالعربية. لنكمل بالقانون الثالث. القانون الثالث: السمعة تساوي أكثر من الموهبة. احرس سمعتك كأنها حياتك. عام 2014 شركة مايكروسوفت كانت تنهار ببطء. الأسهم راكدة منذ سنوات. أفضل المواهب التقنية في العالم كانت ترفض العمل فيها. جاء رجل واحد، ساتيا نادلان. لم يبدأ بتغيير المنتجات، لم يبدأ بالتقنية، بدأ بشيء واحد فقط: تغيير سمعة الشركة في سوق المواهب. غير ثقافة العمل، أعلن قيماً جديدة، وجعل الناس يتحدثون عن مايكروسوفت بطريقة مختلفة تماماً. اليوم مايكروسوفت تساوي 3 تريليون دولار، ليس بسبب منتج جديد، بسبب سمعة جديدة. الآن في بيئة عملك أو دراستك،
من هو الشخص الذي يصدق حتى لو لم يقدم دليلاً؟ هذه هي قوة السمعة. السمعة تعمل وأنت نائم. الموهبة تحتاج إثباتاً في كل مرة، أما السمعة تبيع بدلاً عنك قبل أن تدخل الغرفة. لكن القانون يحذرك أيضاً. السمعة تبنى في سنوات وتهدم في ثوان. منشور واحد خاطئ، قرار واحد متسرع، كلمة واحدة في اللحظة الغلط، وانتهى كل شيء. اختر صفة واحدة أو اثنتين تريد أن تعرف بها في محيطك: الدقة، الحسم، الأمانة، واجعل كل تصرفاتك تخدم هذه الصورة. تجنب المعارك الصغيرة التي لا تستحق. النزول لمستوى من يهاجمك يجعلك في مستواه. الرد الصامت أحياناً أبلغ من أي كلام. وإذا أخطأت، بادر بالاعتراف أنت أولاً. من يعترف بخطئه قبل أن يكشف يحافظ على سمعته. من ينتظر حتى يكشف يخسرها للأبد. تقرير لينكد إن لعام 2025 حل الملفات أكثر من 5 ملايين محترف، ووجد أن الأشخاص الذين يعرفون بصفة واضحة ومحددة يحصلون على فرص عمل أكثر بنسبة 62% من أصحاب السير الذاتية الأطول والأكثر إنجازاً. السمعة هي العملة الأقوى في عالم لا يعرفك فيه أحد بعد. لكن حتى لو بنيت سمعة ممتازة، هناك خطر واحد يهددها دائماً: أن يستغني عنك الناس. القانون الرابع سيعلمك كيف تجعل ذلك مستحيلاً. القانون الرابع: اجعل الآخرين يحتاجونك. لا تستغني عنك أبداً. هنري كيسينجر، مستشار الأمن القومي الأمريكي في السبعينيات. رجل واحد بقي في منصبه مع 4 رؤساء مختلفين. مع كل انتخابات يتغير الرئيس، لكن كيسينجر يبقى. كيف؟ لم يكن الأكثر ذكاءً، لم يكن الأجمل، لكنه كان الشخص الوحيد الذي يفهم شبكة العلاقات الدولية بكل تفاصيلها، وكان يتقن الاحتفاظ بهذه المعرفة لنفسه. الجميع كانوا يحتاجونه لأنه جعل نفسه لا يستغني عنه. الآن، في عملك، في دراستك، في علاقاتك، هل أنت لا يستغني عنك؟ أم أنك مجرد قابل للاستبدال في أي وقت؟ القوة الحقيقية ليست في السلطة الرسمية، بل في أن يحتاجك الآخرون. الفرق بين الموظف العادي والموظف الذي لا يستغني عنه: الأول يؤدي مهام، الثاني يحل مشاكل لا يستطيع غيره حلها. حدد مهارة واحدة وكن فيها الأفضل في محيطك، ليس في العالم، في محيطك أنت. هذا يكفي. ابني العلاقات قبل أن تحتاجها. الذي يبني العلاقات فقط عندما يحتاج يبدو انتهازياً. الذي يبنيها بشكل مستمر يبدو قيماً. أعط قيمة حقيقية دون أن تطلب في المقابل مباشرة. هذا يخلق ديناً اجتماعياً غير معلن، أقوى من أي اتفاق رسمي. دراسة هارفارد بيزنس ريفيو نشرت عام 2025 حللت آلاف الموظفين في شركات فورتشن 500، ووجدت أن الموظفين غير القابلين للاستبدال لا يتميزون بذكاء أعلى، بل بمهارة واحدة نادرة يتقنونها بشكل استثنائي، و73% منهم طوروا هذه المهارة عمداً لا بالصدفة. لكن حتى لو امتلكت كل هذا، هناك لحظات يختبرك فيها الواقع فجأة، لحظات تحتاج فيها لشيء آخر، شيء لا يعلمك إياه أحد. القانون الخامس هو آخر قطعة في اللغز. القانون الخامس: الجرأة تتفوق دائماً على الحذر. ادخل أي موقف بجرأة تامة. ألكسندر المقدوني، عمره 29 عاماً، يقف أمام جيش الإمبراطور الفارسي دار الثالث، جيش يفوقه ب5 أضعاف. كل مستشاريه قالوا: انتظر، اختر موقعاً دفاعياً،
لا تهاجم. ألكسندر لم يسمع. هاجم مباشرة من الوسط نحو دار شخصيا. دار فر من المعركة وانهار جيشه كله. لماذا نجح هذا؟ لأن الجرأة المفاجئة تشل الخصم. الحذر الزائد يعطي الخصم وقتا يستعد فيه. أنت آخر مرة ترددت فيها في قرار مهم. ماذا حدث؟ من استغل ترددك؟ الجرأة ليست تهوراً. التهور يعني التحرك بدون تفكير. الجرأة تعني التحرك بعد التفكير بثقة كاملة. القانون 28 يقول: التردد أخطر من الخطأ، لأن الشخص المتردد يظهر خوفه، والخوف يجذب من يريد استغلالك. في مقابلة العمل، من يطلب الراتب بثقة يحصل عليه. من يتردد يعطى أقل ما يمكن. في النقاشات، من يقول رأيه بثقة يسمع. من يقول ربما ولكن لو سمحتم يتجاهل. القاعدة الواحدة هنا: قرر ثم تصرف ثم صحح إن احتجت. معظم الناس يفعلون العكس، يفكرون ويترددون ويفكرون أكثر ويضيعون الفرصة. الفرص لا تنتظر، والناس لا يحترمون من ينتظر إذنهم للتحرك. 5 قوانين: الصمت، الخفاء، السمعة، الحاجة، والجرأة. والآن أتذكر الوعد الذي قطعته في البداية؟ قلت لك سأعطيك قانوناً واحداً، لو طبقته وحده سيغير نظرة الناس لك إلى الأبد. هذا القانون هو الصمت، لأنه الأسهل تطبيقاً، الأكثر تأثيراً، والأقل تكلفة. ابدأ به غداً، في أول اجتماع، أول نقاش، أول مفاوضة. توقف واصمت، وراقب كيف تتغير نظرة الناس لك. الفرق الوحيد بينك وبين من تحسده هو أنه يعرف هذه القواعد، والآن أنت تعرفها أيضاً. اللعبة موجودة، سواء شئت أم أبيت. السؤال الوحيد: هل ستلعبها؟ أم ستكتفي بالتفرج؟ إذا أغلقت هذا الفيديو اليوم بدون أن تطبق ولو قانوناً واحداً، فأنت تضيع يوماً آخر تعيش فيه كبيدق في رقعة شطرنج الآخرين. القرار الآن، لا غداً، لا الأسبوع القادم، الآن. لا تنسى الاشتراك في القناة الآن وتفعيل جرس الإشعارات لتضمن وصول كل جديدنا إليك، ولتستمر في شحن عقلك بأقوى الاستراتيجيات التي ستغير حياتك. والآن سؤال واحد فقط في التعليقات: أي قانون من ال5 ستبدأ بتطبيقه غداً صباحاً؟ أخبرني أسفل الفيديو، أنا أقرأ كل رد شخصياً. وفي الفيديو القادم سنكشف الكتاب الذي يعلمك كيف تحمي هذه القوة من أخطر عدو لها، عدو لا تتوقعه وأقرب إليك مما تظن. أراك هناك.